السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده يا ربي. البنات صراحه توحشتكم بزاف، غبرت عليكم، سمحوا لي. بغيت نوجه واحد التحيه لشي بنات اللي سولوا عليا في انستغرام وفي الخاص. قالوا لي غبرتي علينا، فين مشيتي؟ توحشنا لي فيديو ديالك. سهام، سعيده، حنان، نورا، مريم، فدوى، كنوجه لهم تحيه كبيره. ما بغيت ننسى حتى شي وحده صراحه. شجعوني وخلوني نوض نصور واخا انا فيا اللي تحرك. شكرا لكم البنات، الله يخطيكم عليا. البنات اليوم الروتين ديال اليوم غادي يكون عباره على غديوه هكا صيفيه، وواحد الكوتي، واحد الكيكه اللي غزاله، اللي صراحه واقيلا غتكون حصريه على اليوتيوب. ومهم خليكم معايا، نتمنى الله الفيديو ديال اليوم يعجبكم. وما تنسونيش البنات من لي لايك ومن التعاليق، واللي اول مره غيشاهد القناه ديالي ما ينساش يضغط على زر اشتراك او سبسكرايب او ابوني ويفعل الجرس باش هكا دائما يوصل الجديد ديالي. ومرحبا بالبنات الجداد في القناه، مرحبا بكم البنات والف مرحبا، شرفتوني ونورتوني، وان شاء الله تكونوا من العائله ديالي، وشكرا لكم بزاف. خليكم على فيديو. بنات جوج ديال البطاطات اللي كبارات شويه، وعندي 5 ديال الخيزوات هنايا متوسطين، وغادي نزيد عليهم الجلبانه من الكونجيلاتور. غادي نسلقهم ونصوبيهم شليضه هكا ديال الخضره خفيفه، من بعد ما يتسلقوا غادي نديرهم يبردوا، غادي نشرب منهم. وعندي هنايا البنات شويه ديال الكوتليت اللي صراحه كان عندي في الثلج، عاد جبدتو ديكونجلا، وغادي نشويه مع هاد الخضيره هذه. وغادي نقدمهم مع واحد الشاده اخرى ديال مطيشه وفلفله مشويه، كتجي غزاله، كتعجبني بزاف. انا بعدا شخصيا كتحيد لي السخفه، كتجيني على كاع انتفاض الصهد. والبنات خليكم معايا، انا غادي نكمل وهانتوما معايا.
كنغسلها هي من بعد ما وقعت ليا زعما في الميكا كنحكها بحال ما هكا باش ما كنديرهاش تحت الروبيني، كنبقى فيها ديك المذاق ديال الشوا ديالها وما ما كنغسلهاش، غير كندوز يدي عليها بالماء. كما غتشوفوا معايا كيفاش كندير ليها. دابا هي هذه الفلفله غنبقى نديرها هكا لازم نقص الروبيني شويه. هذا الروبيني عندي غير ما كيتجهد غير ما كيتنقص. كنبقى بحال هكا كنبرد يدي وكنقشرها باش ما كتوليش باسله، لحقاش الا غسلناها كيتحيد منها كلشي هذوك المنافع ديالها. وهنا درت الفاخر يشعل كيف ما كتشوفوا، ندير لها هاد الزريعه بحال ما هكا الفوق. صافي غادي نقطعها حتى هي ونزيد عليك مطيشه اللي درت في الثلاجه نخليها تبرد وصافي. هذيك الزريعه ديال الوسط اللي بقات بحال هكا هانتوما البنات بدات نقسمها بحال هكا. المهم هي بشويه علينا حتى نكملوها باش ما نغسلوهاش، لان غسلناها ما كيبقى فيها حتى شي مذاق، مابقاش فيها داك المذاق ديالنا التشوات ولا كتولي بحال طيبه ولا ما كيفاش. كنبقى كندوز على يدي وكنبرد يدي كنشللهم. صافي البنات عرفتي واحد الصهد طالع ليا من البوطه مع الفخر مع الشعل. خلي مازال يزيد واحد شويه باش نزيد ليه واحد اخر. هانتوما بابا باي باي. كده
الزيتون وزيت البلدية والخل. هاد التمرين غادي نديرها بالطاقة الزبالة يصلح وهو زوين. من بعد كتبرد بالنسبة للرجالة وبنعطيو كمية كبيرة من التغليف السلالي كتصغر معاها. المهم بلا كنتمنى جايبة هاد الوصفة ديالي حيت ديما كنعرف نسمي المبتدئات الماليين باقي محترفات ما شاء الله عليهم. البنات هنا انا وجدت الطبله، حطيت كلشي، كنتسنى غير يطيب صافي داكشي فوق شويه صافي ونحطوا الغدا ديالنا. الدخاخين البنات هذه هي الغديوه ديالنا. شليضه ديال المطيشه اللي وجدت معاكم، شليضه ديال الخضره وشويه البصله ومطيشه، وهادو هما الحماس ديالنا. واللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. البنات رجعت معكم بعد ما تغدينا وارتاحيت شي شويه، خرجت بغيت نقضي واحد الصخره غير هنايا في جنيبه ما لقيتهاش. المهم غنمشي ناخذ داكشي اللي خصني تقريبا وهانتوما معايا. عرفتوا البنات الجو كيدير كاين بحال الجو ديال الشتاء، بحال باغا تطيب شي رضا، بحال باغا تطيب الشتاء. المهم الجو مبرد الحمد لله والشكر لله. المهم البنات خليكم معايا. البنات انا مشيت خديت الصخره اللي خاصاني، انا عاد راجعه للدار. المهم انا غادي ندخل دابا وغادي نشارك معكم الكيكه اللي قلت لكم في الاول ديال الفيديو. المهم خليكم معايا صافي. البنات انا دابا هنايا من بعد ما جيت بدلت حوايجي بهذا، واخا المهم مابقاش سالات نضطر باش نصور الكيكه، ولكن وعدتكم بها في اول فيديو حقاش تعطلت، كنت خارجه تعطلت. المهم البنات عندي هنايا شويه د الملحه هي الاولى، عندي هنايا 3 ديال البيضات. ديما انا كنبغي نهرس البيض كنهرسو شي تهريسه ما كايناش، كنفرش خمسكين. 3 البيضات. عندي هاد الكاس الصغير ديال اتاي غادي نعبر به سنيده هي الاولى. عندي كاس ديال سنيده صغير بحال كاس العنبه ما الا ربع، ما يكونش عامر. المهم هنا عندي غير كاس صغير انا عمرته، بقاش عاد غادي ندير الكونفيتور ما كاينلاش نكثر. وعندي ساشي ديال الفاني، غادي نخلط هاد العناصر هما الاولين غادي ما ينسجموا لي واحد شويه.
ساينه شويه مع البيض حتى والو صافي بحال هكا. وغادي ندير الزيت البنات. الزيت عندي 2 كيسان صغار. جوج كيسان صغار ديال الزيت صافي. والدقيق حسب الخليط. غادي نغربل هنايا الدقيق. هاد الكيكه البنات كتكون عباره على عجينه، ماشي خليط عادي، ولا كيكون بحال العجينه. غادي نزيد عليه 2 ديال الخمارات. ساهله البنات وكتجيب واحد الشكل اللي هو مختلف ومذاق زوين صراحه. انا كتعجبني واخا شحال هذه ما درتها. المهم غادي نحرك حتى يتجمعوا لي هاد العناصر هادو. اسمحوا لي البنات ما زربت لكمش الفيديو، ما بغيتش نزرب هكا باش تكون الطريقه واضحه بالنسبه للمبتدئات. هاد الكيك هذه كانت تحت طلب شي بنات صحاباتي هكا في واحد التجمع ديال واحد الجروب. المهم بنات انا غنزيد هاد الدقيق تتولي عندي عجين متماسك بحال العجينه ديال الصابلي. نحيد هاد الفوي ونكمل بيديا باش ميبقاش فيه الخليط. صافي البنات غادي نجمعها بحال هكا. كنجمعها غير بالاصابع، كنحاول ما ندلكهاش. باقي خصها شويه ديال الدقيق. البنات هنا كان عندي كيلو ديال الدقيق تقريبا، دابا راه اكثر من نص كيلو اللي دخلت في العجينه. ولكن البنات راه كتجي زوينه شي حاجه اللي مختلفه. كنحاول نجمعها. البنات اللي بغاو يديروها في العجانه يقدروا يديروها في العجانه، سهله عليكم الاموريه. انا بعض المرات كنديرها في العجانه وكندير بحقاش خاصني نوريكم الطريقه. هادشي علاش ما درتهاش في العجانه. هاهي البنات العجينه كتكون تبارك الله يعني كثيره. هانتوما شحال كتعطيني. غادي نقسمها على 2. النص الاول ونص الثاني. البنات من بعد ما قسمت العجينه على 2 غناخذ هاد النص هذا الاول والموله راه ديجا مدهون بالزبده ومرشوش بالدقيق. غادي نكرسو فيها بحال هكا. تقدروا ديروها حتى في المقله ديال الشيار الا ما عندكمش شي مول بحال هكا. انا كنت كنديرها في حقها في المول ديال الشيار، غير هي هكا مشنفه من الجناب كتجي عطير المنظر احسن. كنقرصها البنات وكنحاول نطلعها واحد شويه مع الجنيبات.
غادي تعجبكم البنات. وكاين شي بنات صحاباتي اللي ما كانوش ذاقوها عندي، كنت عطيتهم المقادير قبل كاع من نفتح القناه على يوتيوب وعجباتهم، واللي ذاقها عندهم كيحماق عليها. صافي البنات دابا من بعد ما قرصت الصفحه الماء هكا غادي نزيد هنايا لهاد العجينه هذه، غنزيد ليها من 2 معالق كبار حتى ل3 ديال الكوك، يعني عامرين. غندير بعدا غير 2 نجمعهم ونشوف الا كان خاصني غادي نزيد. كناخذ هاد الكوك كندخلو في هاد العجينه باش سميتو باش كتقصر وكدوز لينا في الحكاكه دغيا. حنا كنزيدوها الكوك وما حدا هي كتطلق لينا الزيت. غنزيد لها مازال واحد معلقه ولا معلقه ونص. المهم البنات غادي الكوك على حساب العجينه حتى تجمع حتى تولي قاصحه. دابا انا هنا درت 3 معالق ونص باش ملي كنخرجوها في الحكاكه كتخرج كتبقى محافظه على الشكل ديالها. غنزيد ليها وقيله واحد نص معلقه. دونك البنات دابا احتاجيت 4 المعالق ديال الكوك. هي اصلا ديما كتحتاجوا في هاد كانت هاد الكميه ديال الا كان البيض صغير بحال هكا كتحتاجوا من 3 حتى 4 المعالق. كان البيض كبير تقدري تحتاجي 5 المعالق. الكوك البنات كتجي حسن ما تزيدوا لها دقيق ولا هذا. هاي دابا العجينه ديالي عندي واجده ونخليها على جنب وغادي ندوز ندير كونفيتور يدي مزيته مبغاش تحل لي القرعه. ها هي حليتها. انا البنات كنديرها بالكونفيتور ديال الفريز، تقدروا ديروها بالكونفيتور ديال الفرامبواز صافا كيجي فيها زوين، كيجي عاطي واحد اللون زوين. وكنديروا واحد طبقه مهمه ديال الكونفيتور، ماشي غير شي شويه غير ندهنو صافي. غادي نزيد واحد شويه تقريبا نص قطعه البنات ديال الكونفيتور. الا خديتو هذا اللي سائل، لما لا خديتو هذاك الاخر اللي كيكون خاطر تقدروا تحتاجوا قرعه ولا غير ناقص بحال غير ربع ديالها اللي غيشيط لكم. الا درتو داك لاصوص ديالكم ديال الماكله واخا ماما انا نسالي واخا. البنات ها هي من بعد ما درت ليها الكونفيتور. الا عندكم الكركاع تقدروا تلوحوا هكا الطرفه ديال الكركاع لداخل، ولا كاينين تلويزات تلوحوهم من الداخل. وعاد انا كنزوق باللوز هكا من الفوق. هادشي اختياري اللي بغا يديرو. بغيتو ديروا الزبيب ما بغيتو ديروا والو، بغيتو ديروا شوكولا. انا كنفضلها البنات بالفريز حقاش جربتها بكريم باتيسير، جربتها بكريمه ديال الشكلاط، جربتها بسميتو، ولكن بالفريز كتجي غزاله صراحه البنات. المهم تقدروا تلوحوا الطريفات هكا ديال الكركاع ولا طريفات اللوز مع هي ديجا كتجي مقرمله. وملي كنزيدوا لها كنزيدوا ليها هادشي اللي فخوي الساكل داخل كتزيد تعطينا ديك القرمشه كتجي غزاله. كناخذوا العجينه هكا شويه بشويه وكنبدا كنحك فيها بسم الله. غنكملها البنات بهاد الطريقه.
البنات داك اللوز اللي بقى عندي غادي نزينو بها بحال ما هكا، وغادي ندخلها للفران. ماشي ضروري البنات يكون سخون من قبل، يعني غير تشعلوها، غير تكملوها هكا وتشعلوه وديروها في الفران صافي وكتخليوها كطيب. الا درتوها في الفران ديال الضو نشعلوا ليها من الفوق ومن التحت ولكن تكون ناقصه. درتوها في الفران ديال الغاز، انا في الحقيقه هذه ديما كنطيبها غير في الفران ديال الغاز، عمرني ما جربتها في الفران ديال الضو. هذاك الشيء حتى دابا غادي نشعلها غير في الفران ديال الغاز ونخليها طيب. فران ديال الغاز البنات كنشعلو انا من التحت وكنديرها هي الفوق صافي، وكنخليها كطيب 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 حتى كتحمر لا من التحت ولا من الفوق. انا غنكملها البنات تسيم بحال ما هكا، كل بلاصه كنسك فيها البيزه باش كيما قلت لكم كيجي لك اللوز محمر وكيجي عاطي واحد المذاق زوين، وفي نفس الوقت واحد التقرميله لا من الكيك ولا من اللوز، ومع لا كونفيتور كيعطي واحد المذاق هائل. جربوها البنات وردوا عليا، واللي جربتها تخلي لي كومونتير تقول لي كيف جاتها. اكيد غادي تعجبكم البنات، اكيد غادي تعجبكم. المهم وصافي البنات، هاي دابا الشكل ديالها قبل ما طيب، غندخلها دابا طيب وغنعاود نشاركها معكم. البنات كانت هذه هي الكيكه ديالي ديال الحكاكه اولا ديال الصابلي اللي وعدتكم بها، كتجي غزاله. البنات انا دهنتها بشويه ديال المهم ما عنديش ناباج، خديت 2 معالق ديال سنيده وفاني وشويه الماء وطبختهم في البوطه حتى اختاروا ودهنتو بهم. وصافي البنات انا نقطعها لكم دابا باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كتجي من الداخل، كتجي زوينه ومقرمشه وشي حاجه اللي مختلفه، ماشي بحال الكيك اللي حنا موالفينو زعما كنديرو كيك كنديروه يكون طاب ويكون سميتو. هذا هو الشكل ديالها البنات، ها نتوما شوفوا. الا جربتوها ما غاديش تبقاو تستغناو عليها وحق الله العظيم. والبنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالي. كنتمنى ان شاء الله لا فيديو ديال اليوم تعجبكم، وما تنساونيش البنات من لايك ديالكم والتعاليق ديالكم، واللي اول مره غادي يشاهد القناه ديالي ما يترددش انه يضغط على الزر ابوني او سبسكرايب او اشتراك ويفعل الجرس باش هكا دائما يوصل الجديد ديالي. وشكرا لكم بنات، بسلامه عليكم، تصبحوا على خير، باي باي.